هنايا البنات شابوا لي راسي، شاب بالاوراق. دابا يلا خارجين من الولايه. رسلت حمزة مع 6 ديال الصباح. Tu es parti à quelle heure؟ À 6 heures. 6 heures du matin باش ياخذ البلاصة الاولى. Surprise، هو الرقم 22. J'étais choquée. فاق بكري، الظلمه، باقي حتى الفجر ما تولد، لقى راسو الرقم 22. راكم عارفين سميتو، حتى ولادي كلهم dépassaو les 3 mois، خاصنا نخلصوا عليهم واحد l'amende. OK، حنا جينا دابا غير باش يديروا لنا procès-verbal ونمشيو نخلصوا l'amende غدا. عمرها ما بقى دار بيا، mais c'est une histoire de fou vraiment. بزاف ديال الوراق، بزاف ديال التخربيق، وزادوا خلعوني. قالوا لك انايا قبل هذاك الاول قالوا لي خاصني الموافقة ديال باهم باش نخرجهم من المغرب. ايوا يا اختي، اللي عنده ولاد وباقي ما دارش لهم الجنسية المغربيه، attention attention، dépasser 3 mois. ولادي بعدا راهم dépasséينها من le 15 juillet. جينا le 15 juillet وهما ما خرجوش اصلا من المغرب. حمزة خرج، عقلت، وخرج مشى، فاش خرج ورجع جاب سميتو. هو مdépasséها من le 30 اوت وهما مdépasséينها منين مشى البنات وولادي الصغار. والمشكلة ان درنا لهم les procès-verbaux بثلاثه، ياك؟ والدراري صغار. تندوزو عند procureur demain في المحكمه، عاد يقول لنا واش نخلصوا عليهم ولا ما نخلصوش عليهم، واش نخرجوهم ولا ما نخرجوهمش. وعاد هذاك ملي شاف انهم ماشي نفس الاب قال لي شوفي، قال لي راه، قال لي سيري طلعي الفوق، قال لي راه ممكن. صراحة تضريفين باش نكونوا الصراحه، يعني داك التعامل ديال اللي يهضر معاك وينهض فيك وداك الشيء ما كايناش. والله الا لا عمر هذا، غير هما الاوراق بزاف. قال لي طلعي، قال لي عندها، قال لي راه واقيلا خصك الموافقة ديال باهم باش تخرجي من المغرب. Oui، انا يقولوا لي سيري جيبي شهادة الحياة وما يقولوش لي نعيط ليه. ويا البنات، ويقولوا لي سيري جيبي شهادة الحياه. عرفتي ديك شهادة الحياة نجيبها ليهم، نجري لها، نمشي حتى لوناز داتا فين زدت ونقلب عليها ونقعد يومين وانا نقلب عليها ونجيبها لهم، ولا يقولوا لي عيطي لداك خونا ونقول لي ارسل لي الموافقة باش تخرج بناتي من المغرب وانا مغربية. قلت لي c'est pas logique. قلت لي واش انايا جايباهم من فرنسا بدون الموافقة ديالو، كندوز من سميتو، وانا خاصني دابا نحتاج الموافقة ديالو؟ يعني غدا غنمشيو للمحكمة نخلصوا عليهم، والبعارك الصغار ما عرفتش واش نخلصوا عليهم ولا ما نخلصوش عليهم، كيفاش ال procédure ديالهم، ونعاود ثاني واش نرجع ولا ما نرجعش، ما عرفتش كيفاش. المهم حتى الغدا نخلصوا ونشوفوا كيفاش، ياك؟ وعاد وبلي طلعت عند هذيك البنت، قالت لي شكون اللي قال لك هاد الهضره؟ قلت لها قالها لي السيد اللي، قالت لي لا، قالت لي انت ام مغربيه، عندك، قالت لي livret de famille فيها سميتي. قلت لها عندي livret de famille فيها سميتي. قالت لي لا، عندك الحق تخرجيهم. قالت لي شكون قال لك هاد الهضره؟ قال لي لا. قالت لي لا، عندك الحق تخرجيهم، ولكن قالت لي دوزي عندي باش نعطيك واحد الورقه. يعني قبل ما نخرجوا من فرنسا، من المغرب، خاص ندوز عندها تعطيني واحد الورقه. قلت لكم البنات يلا، وهذا السيد درنا هاد les procès وتخربق عمرنا، وهذه وتشوفوا على اسئلة في الورقه، ناري على اسئله. عرفتي واش عمرت انا البنات وحمزة عمر راسو، ستيلو ما عندناش، قلت باش نقلب عليه. المهم ما علينا، ياك؟ دابا خصنا نمشيو نخلصوا على غدا مع 8:30 خصني نخلص، ياك؟ خصني نمشي للمحكمة نخلص. وباللي نخلص قال لي قبل ما تخرجوا، يومين قبل ما نخرجوا عاوتاني نرجع عندهم، ما عرفتش علاش، وخصني عاوتاني نرجع عندهم. وبالنسبة لسميتو الحمد لله، قالت لي لا، قالت لي هادشي امهم مغربيه. قالت لي علاش ما درتيش لهم جنسيه؟ قلت لها شوفي اختي، راه البارح شفت محامي راه غيبدا ليا. الحمد لله ما غنتزهزاش عليها ابدا، ما نحطهاش في التراخيه، لان vraiment الوراق ما نعاودش ليكم التسنيه، ما نعاودش ليكم. مازال ديك الساعة خرجنا حتى 3:30، دابا حنا الحمد لله خارجين مع 1. وجيت بكري بكري بكري. حمزة جا مع 6 ديال الصباح، لقى راسو هو رقم 22. كي داروه ليا الله اعلم، ما كان حتى شي واحد. ايوا يا اختي، درنا كلشي. قالت لي غدا ما تجيوش بكري تقيدوا سمياتكم، pas la peine. الحمد لله مزيان. Attention mais vraiment، وشوف قدامك، وشوف قدامك، حنا سايقين. ويلي، هاد قلوبو غادي كيهضر في التليفون، ومعليش انت ضربيه ماشي مشكل. قال لي ما كنتي اللي سايقه. ويني في العبا فين كنا؟ قلت لكم غدا غادي نخلصوا، وقال لي هذاك شو ما عرفتش، ال procureur هو اللي يقول لنا على الصغار les mineurs اللي قل من 12 عام، ما عرفتش واش تخلص عليهم ولا نخلصوش عليهم، وشنو الورقة اللي يحتاج باش نخرجهم. حتى هما يحتاجوا شي ورقة باش يقدروا يخرجوا، sinon كون يردونا مثلا من المطار اللي كنا بغينا نخرجوا، يقولوا لنا لا ما تخرجوش، خصكم تمشيو تقادوا هاد الامور. الحمد لله نقادوا هاد الامور. خصنا دابا نخرجوا باش نرجعوا نشارجوا 3 شهور باش نقدر ندير الجنسية لولادي وحمزة يدير la carte de séjour. نهار اختي نديرو carte séjour والجنسيه، اش غندير؟ غندير واحد الحفله. واش غندير؟ اش غندير؟ اش غندير؟ ما عرفتش غندير. غنشطحوا ونفرحوا. الحاجة الزوينة انك كتدخل، كاينه الكافيتيريا، كاين اتاي، كاين قهوه، كاين الحلوه، كاين كلشي. Au moins, on a profité de tout ça. كنجلسو، كنكومونديو، بخير صراحه، بخير. واحد الحاجه، التعامل زوين. ها باش نقول لكم صراحه، التعامل ديال هذوك الناس زوين، غير هوايا الوراق، كاين بزاف ديال الوراق. عرفتي الورقة اللي كنعمرو باش يديروا ال projet، واش هذا، عرفتي شي اسئله، السمية والكنية وسميت الاب وسميت الام، واش خدام، وعلاش جيتي للمغرب، واش بغيتي دير في المغرب، واش متخلى عنك، واش كتفكر تخدم، واش كتسكر، واش كتفسق. وحق الله شي اسئلة ما تودعك. حتى les mineurs، كلشي. Bon، عمرنا دوك الوريقات، عطيناهم ليهم، الحمد لله مزيان. وهذاك حتى داك السيد قال لي علاش ما درتيش الجنسيه؟ كلشي اللي شافني قال ما درتيش لهم الجنسيه. ايوا حطيتها في التراخي صراحه، ولكن دابا لا. ابدا، انا والجنسيه الى يوم الدين، تنحيد عليا، ما نكذبش عليكم. خاصهم ورقة باش يخرجوا حتى همايا. انا قلتها لهم قبيله، قلت لهم دابا عندي بنتي عندها 10 سنين، وسفيان 6 سنين، والياس 4 سنين، واش صافي غنديهم زعما معانا نخرجوا بهم بلا ما نرجع عندكم بهم؟ وهذا حتى c'est pas logique. انا جبت معايا البنات الاخرين هادو، جبتهم معايا اليوم، قالوا لي لا، حتى هما خاصهم ورقه. يعني غدا بلي غندوزو عند وكيل الملك، غنديو معانا البنات، déjà بطلناهم اليوم، غنبطلهم ثاني غدا. قال لك تديوهم معاهم، حيت انا امهم خاصهم يجيو معانا، de toute façon خاصهم يجيو معانا واخا mineurs، باش نخلصوا لهم غدا هذيك 1100 درهم، وعاد يقولوا لينا شنو غيديروا في القضية ديال الصغار الاخرين. ما تخرجيهمش هكاك، ولادك باقيين صغار عندهم 7 سنين، شنو؟ حتى هما كاش سميت، حتى هما نشوفوا شنو غيقول لينا غدا. غنقول لك شنو غيقول لينا. صافي، غدا نشوف اش يقول لنا وكيل الملك. Voilà، دابا انا غيخلصوا هادوك ثلاثه، وهادوك ما عرفناش واش يخلصوا ولا خاصهم شي ورقة ولا شنو. هاد الولد كيعرفوا حمزه، مزوج بفرنسيه، حتى هما نفس الشيء. وهاد السيدة متبعاني déjà، ça va، متبعاني هاد السيدة هادي، وكانوا غادي اليوم لفرنسا، وتا هي نفس الشيء، حتى هي مديباسيه، ولادها مديباسيين، نفس ال situation ديالي انا. عيط لهم حمزة البارح، قال لهم هادشي اللي وقع لينا حنايا، قال لهم راه ما تقدروش تخرجوا، راه خاصكم ديروا نفس ال procédure ديالنا عاد تقدروا تخرجوا من المغرب وترجعوا. عاد ديك الساعة يديروا الورق لولادهم. نفس الشيء، غير هو الاب هو اللي مغربي والام فرنسيه، وتا هما نفس الشيء، كانت عندهم الطيارة اليوم وما يجلسوا، اللي شافوا la situation ديالنا وما يجلسوا. شتي دابا انا كنعطيكم الاخبار باش تردوا البال اللي عندهم la situation بحال هكا ديالي. داكشي علاش كون عييت ندير لهم ال nationalité في فرنسا، لان ساهله في القنصليه، والله ساهله بزاف، ما كان لا تدليل لا والو. هنا خاصك تجيبي داك عقد طلاق وديري ليه تدليل وما عرفتش ديري ليه. الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون. وطور سينين. وطور سينين. Ça va, toi aussi tu vas. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. مشي بيبي، قولوا ما شاء الله البنات.